يا الله طالب حباب مؤدب، اسمع كلام. بابا شو اسمك انت؟ احمد عقيل عزوز. عافية احمد عقيل، سجلنا اسمك. انت شو اسمك؟ اسمي زيد. اسمك زيد. ابوك شو اسمه؟ اسمه حسين. عافية حسين، يعني بابا اسمه حسين. جدك شو اسمه؟ اسمه شو اسمه؟ ابو فيصل، بس هو اسمه شو اسمه؟ ها؟ اكيد؟ ايه. قبل شوي ايش قلت لي؟ شو اسمه جد قبل شوية؟ جدو. شغو جدو، شو يعطيك جدو؟ يعطيني فلوس. بس فلوس تعرفه. ايه. يعني بس جدو تعطيك فلوس. إيه. يعطيني ربع والف. يعطيك الف وربع. زين. جدو ابو من؟ ابو من يصحوا له؟ ايه. ابو من؟ ابو نصير؟ ايه. زين، شو اسمه ابو نصير؟ اسمه اريد اسمه. هسه بابا عرفناه، بابا تصح له بالبيت، بس ينام يسألوك انت يقول لك ابن من؟ يقول لهم انا ابن حسين. هسه يقول لك حسين ابوه شو اسمه؟ ابوه حسين من هو حسين؟ ما نعرفه. يعني جدك شو اسمه؟ اسمه اكيد؟ ايه. شلون قبل شوي تقول جدو؟ جدو يحب ايش؟ وليدي هسه وديك تقول. جدو يحب كل شيء من واحد. زين، اذا نصير انا وياك اصدقاء ما تادي بعد بالصف؟ ما تحكي ويا صاحبك ما تحكي وياه. ايه. تحكي ويا صاحبك؟ ايه. زين، اذا تحكي ويا صاحبك انا ازعل. تحب واحد يزعل المعلم؟ انا كنت ما احكي وياه. اي. بس انا ما حكيت. عافية. يعني انت ما تحكي ويا ما المعلم. حكيت اي شيء، بس سكت. عافية، يعني عندك نظام، تسمع كلام المعلم، تنتبه حتى تقرا براحة، تصير شاطر وتنجح، مو صح؟ صح ولا لا؟ ايه. شو اسمك هسه؟ نسيت اسمك اني. ها؟ شو اسمك؟ زيد حسين صح؟ ايه. باكر جدك يصير اقول له شو اسمك جدو؟ سألني المعلم قلت له زيد حسين، بس جدو ما عرفت اسمه، مو صح؟ مو بس يعطيك فلوس. يلا وليدي وين النظام؟ نظام عافية زيد، ما تحكي ويا صاحبك. عافية. ايه بعد ما أحكي. عافية. لو طلاب صف الأول نصورهم مؤدبين حبابين، نصورهم وليدي. عافية وليدي، نصورهم واحد واحد المؤدبين يسمعوا كلام المعلم. هذا كان المؤدب، هذا حلوين، دول حلوين مؤدبين. عافية وليدي، شوف النظام عندهم ما يزادون طلاب، واحد ساعد الثاني. عافية وليدي، عافية. وين جعفر؟ وين جعفر؟ وين جعفر؟ وين جعفر؟ هذا جعفر البطل. عافية جعفور، عافية. إيه، هنا وين نروح؟ هذا مهدي حباب، مهدي سعيد. هذا مهدي، عافية. انت شو اسمك؟ شو اسمك؟ يلا احكي اسمك، اسمك. اسمي حيدر. حيدر شنو؟ يلا ثلاثي. حيدر شنو؟ حيدر وليد. ها؟ حيدر وليد. في حيدر وليد علي، صح؟ عفوا وليدي، عفوا، عفوا، عفوا. انت باكر تسال جدو، قل شو اسمك جدو؟ انا نسيت اسمك. فهمت؟ عفوا البطل، عفوا حبيبي، عفوا، عفوا، عفوا الحبابين. انت مؤدب، شو اسمك وليدي؟ اسمك؟ عفوا مؤدب. علم. عفوا. ابن حسن عبودي. عفوا، عفوا مؤدب حباب. انا بيك عسل شاطر، اسمع كلام. عفوا وليدي، عفوا. علي احمد، انت شو اسمك وليدي؟ حسين. حسين شنو؟ حسين عقيل طالب. في حسين، شوف كلها ثلاثي لازم اسمك، اسم ابوك، اسم جدك. حباب حسين، حسين عقيل طالب، صح؟ عافية، عافية. وانت؟ أحمد. أحمد أحمد شنو؟ أحمد عقيل عزوز. أحمد عقيل عزوز. عافية أحمد عقيل. قوم واقف، قوم واقف أحمد عقيل. قميص الباط، قميص أبيض، عافية وليدي. وأنا زيد وما يعرف اسم جده، بس يعرف جده يعطيه فلوس. زيد شنو؟ حسين. اسمه حسين. زين، أبوك اسمه حسين وأنت اسمك زيد، مو زيودي. زيد. بيبي تسمع زيودي. إيه، عافية وليدي، زيد. زين عافية عافية. يلا وين النظام؟ يلا وليدي النظام نظام. عافية. شوف شوف حبابين عندهم نظام، سمعوا الكلام المعلم اليوم الاول. عافية وليدي.